خلاص بقى خلاص بقى يا هدهد بقى والله يا هدهد حقك عليا يا هدهد لابس لي بورنوس ابيض يا معفن وشبشب حمام وماشيلي بمنتهى الشبوخ في قلب اللوبي انت جعان ريال يا عصام ما انا قلت اسالهم الجيم بيفتح الساعه كام الجيم بيفتح الساعه كام ده اللي احنا اتفقنا عليه حقك عليا انت يالا انا مش جايبك يومين يالا تتوى في حته بدل ما انتش لاقي حته تتخمد فيها يا معفن ايوه يا هدى عامل لي النوش ده ليه وانا بصراحه لقيت الاوضه شرحه وبرحه قمت مكلم مراتي تيجي خميس وجمعه وسبت ناخدهم خطف قطف كده انت جاي تستقر هنا يالا لا ده انا جايبك يالا شفا يا حقك عليا يا هدى وفين مراتك معرفش والله اتاخرت ليه كلم الريسبشن كده اسالك اكلم الريسبشن هو انت ما كنت بتعوز حاجه كنت بتكلم الريسبشن امال اكلم نفسي صحيح مش دي لوكاندا يا هدهد ايوه صح فعلا ده انا طالب منهم فطار من يجي طالب فطار في لوكاندة الحاج رمضان طالب فطار يعني انت ما كنت بتعوز حاجه كنت بتطلب اكل امال اكل في نفسي لا كلنا انا حقك عليا كل ولا ايه يا هدهد انت بتكلم واحد جاي من الشرقيه مش ماشي انا انا الشارق معايا حاجه حقك عليا يا هدى انا كعوب رجلي دي لو نطقت هتقول كلام يجرح حقك عليا يا ابن خالد انا خلاص معلش يا هدى انا خلاص ما تضربش نفسك انا خلاص ما تضربش نفسك يا هدى معلش يا هدى فاهدالي كده بقى عشان ايه تعمل انا إيه؟ خلاص جيت ايه ولا يا هدى ولا ولا إيه؟ حقك عليا وايه اللي انت ماشي لي بيه ده ايه ايه ده لا دي حاجات استعمال شخصي خدتها من الحمام وانا ماشي شويه شامبوهات وبلاسم بلاسم وخدت شويه جبن وتون من الثلاجه في انت جاي تصرف التموين لا والله لا يا هدهد طب انت عايز ايه انا ما خدتش البيتز الصغيره اللي بيتز بيتز امال اسمها ايه بتايز بتايز مالكش دعوه ماليش دعوه مالكش دعوه تعرفنيش ماشي يا هدهد انا اتخنقت حقك عليا اوعى حقك عليا اوعى مش طايق نفسي حقك عليا يا ابن خالد انت ايه ده ايه ده ايه اللي بضحك يا احكي لك يا هدهد اما صحيت قلت اخش اخد دش وانا بفتح حنفيه من الحنافي اللي جوه حنفي ده انت عايز ضرب الجزامي والبلاغي معلش يا هدهد معلش حقك عليا فانا بفتح الحنفيه جات لي غيبوبه السكر وقعت اما فوقت خرجت على طول خرجت على طول الحمد لله طب اسمع يا عصام ايوه يا هدهد انا هخش دلوقتي اروق اللي انت اكيد عملته جوه في الحمام معلش وانت هتروق اللي انت عامله هنا ده طب ما نكلم الروم سيرفيس طب انت لو اتكلمت كلمه زياده انا هبطعك الناحيه التانيه عادي خلاص يا هدهد خلاص خلاص يا هدهد اتفقنا اتفضل اتفضل اقف هنا راقب الجو محدش يشوفك يا عصام هتوديني في ده يا عصام عادي هي دي بقى اللوكاندا اللي انت عرفنا بيها